كيف تعملوا الفيديو يكون شورت، بس إنه هاي يكون عنا أول إشي بنفوت على إنشات. تمام، لازم نفوت على إنشات. أول إشي بنروح هون عند الفيديوهات، مثلا بدنا إننا نعمل فيديو تبعنا الشورت أو إشي يعني يكون يعني بدون هاي بدون ما يستخدم أصوات. أوكي، أول إشي بنستخدم يلي بدنا إياه. أنا رح أختار حيلا صورة من الأول. أول شي أنا هلأ رح أختار الصورة، مثلا بيكون عنا الصورة، إحنا بيكون عنا في إشي هون موجود هون حجم الصورة، أعطيك عليه دائرة، يلا أعطيك عليه دائرة. المهم نفتح عليه وفينا نغير حجم الصورة. هنا عشان اليوتيوب إذا مثلا كنا نصور تيك توك فنصور هيك، وهون إذا بدنا هيك تكون شي كبير، هون إذا بدنا تكون هيك كلها هيك في عنا أشياء. بس إذا تكون شورت في هاي الزر اللي أنا أعطيتلكوا عليها دائرة بتكبسوها بصير الفيديو هيك. مثلا بدنا هلا رح صوت أو إشي. المهم بنعمل تسجيل الفيديو، طلع هون صار عنا هيك الفيديو. المهم بنكبس على اليوتيوب. طبعا ما بدنا نطلع من الفيديو ونروح على اليوتيوب هذاك، لا بنكبس على اليوتيوب. هون بصير عنا هون مكتوب تحميل فيديو شورت، فإنه فينا ننزل فيديو مثلا نكتب خرابيط. المهم رح أمشي الفيديو أرجع. المهم هيك بتكون سوى الفيديو شورت. هلا رح ننطر الفيديو عشان بس يكون أورجيكم إنه صار شورت وهيك الفيديو. اوكي، المهم فتت على قناتي. هون الفيديو صار شورت. شفتوا كيف؟ مش إنه مثلا أنت نزلت